لو قلتلك إن في مدينة الأسد فيها هو الرئيس والثعلب فيها بيدفع ضرايب والأرنب ضابط شرطة، هل هتصدق؟ قصتنا بتبدأ في قرية صغيرة، بنشوف أطفال عاملين مسرحية عن زمان لما الحيوانات كانت بتاكل بعض. امال هي دلوقتي بتعمل ايه؟ المهم وسط المسرح بتطلع أرنبة صغيرة اسمها جودي هوبس، ودي البطلة بتاعت فيلمنا النهاردة. بتقف بكل ثقة وبتقول أنا لما أكبر هبقى ضابط شرطة. الناس كلها بتضحك وأهلها بيتحرجوا وبيتوتروا قوي، لأن ببساطة ولا أرنب واحد في العالم ده كله بقى ضابط. لكن بطلتنا مصممة إن هي تحقق حلمها وإنها تبقى أول ضابط شرطة أرنب في العالم. بنشوف باباها ومامتها وهم بيحاولوا يقنعوها إنها تسيب حلمها، لأن ببساطة مفيش ضابط شرطة أرنب، وإن الأرانب مهمتها الزراعة وبس. بس هي ما بتركزش في كلامهم. وهنا سمعت جودي صوت ثعلب متنمر بيضايق أصحابها وبيحاول سرقة تذاكرهم، فهي بتتدخل والثعلب بيتنمر عليها ويقول لها انتي مصدقة اللبس اللي انتي لابساه ده؟ انتي فاكرة نفسك هتبقي ضابط وإن مفيش ضابط أرنب وإنه ممكن يأذيها. ولما جودي بتقف قدامه بيهجم عليها ويعورها وبيمشي، وبنشوف أصحابها بيجروا يشوفوها هي كويسة ولا لأ، وبنكتشف إن هي بذكائها قدرت تاخد منه التذاكر بتاعت أصحابها. وبتكبر جودي وبتدخل أكاديمية الشرطة. تخيل معايا كده أرنبة صغيرة وسط نمور ودببة وفيلة، وبيبدأوا التدريبات، وكل تدريب بيكون أصعب من اللي قبله، وكل اختبار بتفشل فيه، لكن هي ما بتيأسش، وكل ما تقع بتقوم وبتتدرب أكتر وأكتر، وفي الآخر بتبهر وتفاجئ الجميع بإنها استغلت مهاراتها كونها أرنب وقدرت تسبق الجميع بخفتها ورشاقتها. وبنشوفها وهي الأولى على دفعتها، وبيكرمها العمدة الأسد ليون هارت والسكرتيرة بتاعته بيل ويزر، وبيعينها ضابط شرطة. وهنا هي بتحقق حلمها وتبقى أول أرنب ضابط في التاريخ. وبنروح على محطة القطر بتودع أهلها عشان تروح مدينة أحلامها وهي زوتروبوليس عشان تستلم شغلها كأول أرنبة تبقى ضابط شرطة. وبتبقى في منتهى الحماس، ولكن باباها بيحذرها من الثعالب وبيديها بخاخ ضد الثعالب، وبيقول لها ان هم ملهمش امان، مكرين. وبنشوفها وهي بتستلم السكن اللي هتقعد فيه، وبنلاقيه مش قد كده يعني، وجيرانها مزعجين جدا. بس كالعاده هي ما اهتمتش وكانت متحمسه جدا لاول يوم شغل. تاني يوم بتصحى بدري جدا وتروح لمركز الشرطه، وبيكون القائد بوجو جاموس كبير، ودي مش شتيمه والله، هو فعلا جاموسه. وبنشوفه وهو عصبي جدا، وابتدى توزيع الشغل، وبيجي عند جودي ويقول لها مهمتك تكتبي 100 مخالفة في اليوم. أحلامها اتحطمت، بس قررت بدل ما تكتب 100 هتكتب 200، وفعلا بتحقق أكبر عدد من المخالفات. وهي بتكتب المخالفات بتشوف ثعلب، فبتتوتر لأن باباها كان محذرها منهم، وبتشك فيه وبتروح وراه بسرعة. بتلاقيه داخل محل بيع آيس كريم، واللي بيبيع الآيس كريم فيه فيل بيحط الآيس كريم بزلمته، وبتبقى هتطلع البخاخ بسرعة جدا عشان ترش الثعلب زي ما باباها قال لها. بس بتلاقيه أب غلبان معاه ثعلب صغير لابس فيل، وبيطلب من صاحب المحل آيس كريم كبير لابنه، لكنه بيرفض وبيقول له ان انا ممكن ارفض ابيع لاي حد وانا مش هبيع لك. وبيصعب الثعلب على جودي جدا، وبتقرر تتدخل بذكاء وتقول للفيل انها شرطيه وانه مخالف للقوانين انه يحط الايس كريم بزلمته من غير ما يلبس اي حاجه فيها. وبتقرر انها مش هتعمل له محضر لو اداله الايس كريم، بس الثعلب مش معاه ثمنه، فبتقرر تدفع له هي، وبيشكرها ويمشي. وبعد شويه وهي بتكمل شغلها بتلاحظ الطفل الثعلب اللي كان لابس فيل كان سايق عربية، فحست بشيء مريب جدا وراحت وراهم. لقيتهم بيسيحوا الايس كريم وبيعملوا منه اعداد كبيرة جدا ولكن بأحجام صغيرة. وفضلت ماشية وراهم لحد ما لقيتهم بيبيعوا الايس كريم قدام شركة فيها حيوانات صغيرة، هي كائنات صغيرة انا حقيقي مش عارفة ايه هي. وبعد كده بيلموا العصيان الخشب بتاعة الايس كريم من الزبالة ويبيعوها على انها خشب احمر لعمال بناء. وكل ده وجودي مراقباهم، وبنعرف ان ابنه ده مش ابنه، ده نصاب زيه وخطر كمان. وبتروح جودي تواجهه وتقول له انها ساعدته وهو كذب عليها، وهو بيقول لها انها مجرد حيلة، وبيشتت انتباهها ويحاول يهرب، لكنها بتلحقه وتقول له انه مقبوض عليه عشان بيبيع من غير تصريح، ولكنه بيطلع معاه تصريح فعلا وبيدفع ضرايب كمان. وبيقول لها انها معهاش دليل، وبيناديها بجزرة، ويقول لها انها اخرها تكون مزارعة جزر، وكمان انها عمرها ما هتكون ضابط. وبترجع للسكن وهي محطمة. اول يوم كان بائس جدا
جدا عليها عكس كل توقعاتها. كل احلامها اتحطمت في اليوم ده، واهلها بيكلموها فيديو وهي بتكذب عليهم وبتقول لهم ان اليوم حلو وان الكل كانوا لطاف، بس ده ما حصلش. وبيعرفوا ان هي ضابط مرور من لبسها بتحاول توصل لهم انها حاجه مؤقته، ولكن هم بيكونوا فرحانين جدا عشان حاجه ما فيهاش خطر عليها، وبتنام وتصحى تاني يوم ليوم شغل جديد. بس هي بتكون فاقده الشغف تماما وبتفضل تاخد في مخالفات والناس بتتخانق معاها وعلى وشها الاحباط. وفجاه بتحصل سرقه جنبها وصاحب المحل بيجري عليها عشان تمسك الحرامي اللي هو عرسه، وطبعا هي ما هتصدق فرصه وجات لها مغامره وحماس. بعد مطارده طويله مع الحرامي ودخل مدينه الفيران والمدينه كلها كانت هتتدمر، قدرت تنقذها وفي النهايه قبضت عليه وسلمته للشرطه وهي في منتهى الفخر. وبنشوف في مركز الشرطه مدام كوندستون وبنعرف ان جوزها مختفي، بيقول لها ان الضباط مشغولين وبيقول لها ان في 14 حاله اختفاء لحيوانات تانيين، فهم مش فاضيين عشان يدوروا على جوزك. فطبعا جودي بتتسحب من لسانها وبتقرر ان هي هتتولى القضيه وانها هتلاقيه، والقائد بوجو بيكون رافض تماما لحد ما مساعده العمده بالوزر بتتدخل وبتبلغ العمده ان جودي هتتولى القضيه. بيكون بوجو ساعتها غضبان جدا وقدام الامر الواقع، بس بيكون في شرط مهم، قدامها 48 ساعه تلاقي فيها ايمت كوندستون المختفي، والا لو فشلتي هتستقيلي. وهي ما بيكونش قدامها غير انها تقبل، وبتاخد فعلا الملف بتاعه وبتلاقيه اصغر ملف ممكن حد يشوفه. غالبا هي اول حد يمسك القضيه دي، فما فيش ولا دليل ولا شاهد واحد حتى، كل اللي موجود صوره اخر مكان كوندستون كان فيه. بس بعد تركيز كتير في الصوره لقيته ماسك ايس كريم من اللي الثعلب كان بيغشهم ويبيعهم، وكمان بتشوفه موجود في الصوره. وبتبدا البحث، وعشان تبدا ما عندهاش غير الثعلب بس اللي قدامها، وفعلا بتروح له وبتحاول تاخد شهادته لكنه بيتريق عليها. بس هي طلعت ذكيه جدا وبالحيله بتاخد منه اعتراف انه ما بيدفعش ضرايب، وكمان بتطلع مسجله له الاعتراف، فبيضطر انه يساعدها وبياخدها المكان كوندستون كان بيروح فيه. وبنشوف مكان غريب جدا، تقريبا فيه معزه مليانه دبان وبيكون هو موظف الاستقبال. المكان مليان سيد قشطه وفيله وزرافات ونمور بتعمل يوجا ومساج. هو ايه ده؟ والموظف ده بياخدهم للفيله مدربه اليوجا وبيقول لهم انه مش فاكر اخر مره شافه، بس هي اكيد فاكره، وبيطلع فاكر كل حاجه بس متخيل انه مش فاكر. وبيقول لها انه اخر مره طلع ركب عربيه بيضه فاخره جدا، وبتساله عن ارقام العربيه وبيطلع عارفها. خرجوا من المكان وكان الثعلب مفروض ياخد التسجيل ويمشي، بس جودي ليها راي تاني وبتخليه يساعدها انها تكشف عن الرقم لانها مش هتعرف عشان لسه اسمها منزلش على السيستم كظابط. وبياخدها الثعلب عشان يعرفوا نمره العربيه بتاعت مين. وبنلاقي الموظفين بتوع المرور كلهم من حيوان الكسلان. تخيل كده ان رخصتك بتخلص على ايد حيوان الكسلان. المهم بعد مرور وقت طويل اخيرا معاهم بيانات العربيه، بس الليل ليل. راحوا المكان اللي فيه العربيه بس للاسف مقفول، وجودي معهاش تصريح بالدخول. ودي كانت خطه الثعلب عشان يضيع الوقت عشان ياخد التسجيل ويمشي، بس هي برضو اذكى بترمي التسجيل جوه المكان، ولما يدخل يجيبه بتقوله انها مش محتاجه تصريح عشان تقبض على واحد بينط من على السور. وبتاخد التسجيل من تاني وبيكملوا بحث عن العربيه وبيلاقوا العربيه وبيدخلوها. ونشوف اثار مخالب حيوان مفترس في العربيه وبيلاقوا بطاقه ايمت كوندستون. وبنكتشف ان الثعلب طلع عارف اصحاب العربيه وان العربيه بتاعت اخطر زعيم عصابه، وبيحاولوا يهربوا بسرعه بس رجاله زعيم العصابه بيقبضوا عليهم. وبنعرف ان الثعلب نصب على زعيم العصابه، وبنشوف دببة عمالقه كتير في المكان. وجودي بتتوقع ان زعيم العصابه اكيد مخيف جدا بس بيطلع فار وبيكون هيموتهم. بس فاكرين جودي لما انقذت الفيران في مدينه الفيران طلعت انقذت بنته وعافى عنهم وسامحهم وقرر يساعدهم وحضروا معاه فرح بنته. وبيحكي لهم زعيم العصابه بعت لإيميل كوندستون العربيه عشان هو كان عاوز يتكلم معاه في حاجه مهمه، وان هو اللي جاب ورد فرح بنته، بس للاسف هو ما جاش. فجودي بتتوقع انه عشان اتهاجم عليه، طلع العكس خالص، ان هو اللي هاجم ودمر العربيه واختفى. وبيقول لهم انهم لو عاوزين يلاقوا إيميل كوندستون يروحوا للسواق. بيروحوا زي غابه بيت جوه شجره وبيخبطوا على السواق مانشس وبيسالوا على اللي حصل لإيميل، بس هو بيقول لهم المفروض تسالوا على اللي حصل لي، شكله واكل علقه محترمه. مخالب إيميل سايبه اثر على عينه. وبنشوف اللي حصل فلاش باك وبنلاقي إيميل كوندستون عمال يقطع في كل حاجه بمخالبه، وتوحش فجاه وهجم على مانشس وقعد يصرخ ويقول العويل
ليلا العوين ليلا، وطلبوا منه انه يدخلوا يتكلموا معاه ويقول لهم مين هم العوين ليلا، ووافق. وكانوا داخلين فعلا، وفجأة سمعوا صوت جاي من عنده، وبنشوف السواق مانشس بيتوحش هو كمان وبيجري وراهم. وجودي بسرعة بلغت الشرطة، وبعد مطاردة طويلة جدا قدرت انها تربطه بكلبشات، ووقعت هي والثعلب في المية. ووصلت الشرطة وقالت لهم ان في مفترس متوحش، بس لما راحت توريه للقائد بوجو ما لقيتهوش، اختفى. والقائد قرر انه ما يكملش فرصة جودي بقية ال 48 ساعة اللي هو اداها لها، وانها تديله الشارة وتستقيل. بس الثعلب المكار بيتدخل بمكر وحيلة، وقدر يقنعه انها تكمل بقية ال10 ساعات اللي فاضلين من المهلة اللي اداها لها. وجودي حست ان الثعلب وقف معاها وشكرته، وحكى لها عن قصته القديمة، انه لما كان صغير كان عاوز ينضم للكشافة وراح يشتري لبس جديد، كان مبسوط جدا، وانه كان المفترس الوحيد في فرقته، وكان بيقسم قسم الكشافة، بس الفريق ضربه وحطوا على وشه كمامة المفترسين وطردوه، وقالوا له ان عمرهم ما هيثقوا في ثعلب. ومن ساعتها وهو اتعلم حاجتين، انه ما يحسش ان في حد غلبه، وان لو العالم كله شاف ان الثعلب مكار ومش هنثق فيه فمش مهم نغير رأيه فينا. واضح ان هم بقوا اصدقاء. ووسط كلامهم فجأة جات للثعلب فكرة ان الطرق كلها اكيد فيها كاميرات، اكيد الكاميرات صورتهم، بس ناقص حاجة، هم محتاجين يوصلوا للكاميرات ولازم بموافقة القائد بوجو، وهو اكيد مش هيساعدهم. بس جودي جات لها فكرة، مساعدة العمدة بيل ويزر هي اللي تقدر تساعدهم. وفعلا قدروا يوصلوا للكاميرات وشافوا كل اللي حصل، وفعلا شافوا ان في ذئاب بيعوا جم واخدوا السواق مانشس، وعرفوا ان هم دول العوين ليلا، واكيد اخدوا كمان ايمت كوندستون، وعرفوا هم اخدوه لفين. وبيلاقوا مكان غريب مليان ديابة، بس هم شتتوا الديابة دول بانهم يخلوهم كلهم يعوا. عرفوا يدخلوا ولقوا اثار مخالب كبيرة على الارض، ولقوا كذا قفص في معمل كبير، وشافوا مانشس السواق وايمت كوندستون محبوسين، بس للاسف كلهم كانوا متوحشين. بنعرف ان في 14 حيوان موجودين في المكان ده من غير السواق مانشس، وبنعرف ان كل الحيوانات المفقودة كلهم في المعمل. وفجأة حد بيدخل عليهم وبيستخبوا في قفص من اللي موجودين حواليهم، وبنلاقي ان العمدة هو اللي دخل المكان، وجودي بتصوره ومعاه دكتورة بيقول لها انه عاوز يعرف سبب اللي بيحصل ده. بتقوله ان لازم يحطوا في اعتبارهم التركيبة البيولوجية، ان كل اللي اتحولوا كانوا مفترسين، ما ينفعش الموضوع يستخبى. بس العمدة خاف، وبيقول لها ان لو الناس عرفت هتعمل ايه مع العمدة اللي هو اصلا اسد، وان مش المفروض حد يعرف حاجة عن الموضوع ده، وبالاخص الضابط بوجو. وتليفون جودي بيرن، وبيقدروا يهربوا من المكان بسرعة قبل ما حد يمسكهم. وبسرعة جودي بتبلغ الضابط بوجو، وبيقبضوا على العمدة وكل اللي في المكان، وبيتعمل لقاء صحفي. وجودي بتكون متوترة جدا ومش عارفة تتكلم، بس الثعلب بيساعدها، وجودي بتديله ورقة تعيينه كظابط مساعد في الشرطة، وهو بيفرح جدا. وبتطلع جودي تتكلم مع الصحافة، وبتقول ان الحيوانات اللي اتوحشت كلهم كانوا مفترسين، وقالت ان هم بس اللي بيتوحشوا، وان ده ليه علاقة بتركيبتهم البيولوجية اللي هي اساسا طبيعتهم، وان من زمان المفترسين عاشوا على غريزة الصيد والعدوانية، وقلبت الدنيا على المفترسين وخوفت باقي الحيوانات منهم. والذئب صاحبها اتصدم من كلامها لانه يعتبر من ضمن المفترسين، وقال لها انها على طول شايله معاها طارد للثعالب، وانه كان فاكرها صاحبته. حاولت تلحقه بس ما قدرتش. والاخبار كلها بعد اسبوع ابتدت تتكلم عن الموضوع، واعداد المفترسين كمان زادت قوي، وكل زوتروبوليس اتغيرت وبقت مليانه خوف، والناس بقت خايفه من بعض. مش دي هي المدينه الجميله اللي جودي كانت بتحلم بيها. العمده الجديد طلب يقابل جودي، وبنعرف ان العمده الجديده هي مساعده العمده القديم بيل ويزر، وبتقول لها ان الفرايس خايفين، وانها تعينت المتحدث الرسمي باسم شرطه المدينه. بس جودي رفضت لانها شايفه انها بوظت الدنيا جدا في المدينه وقسمتها، واستقالت وشالت الشاره. ورجعت جودي لزراعه الجزر في القريه تاني مع اهلها، واهلها بيقولوا لها انها كان لازم تحاول، بس هي شايفه انها بوظت حياه كتير من المفترسين الطيبين. وبيجي الثعلب اللي خربشها في وشها وهي صغيره زمان، وبنشوف قد ايه هو بقى كويس، وشارك باباها ومامتها وبقى من اشطر صناع الحلويات. حاول يعتذر لها عن اللي عمله زمان، وباباها بيقول لاخواتها يبعدوا عن نبته معينه، بس الثعلب بيقول له ان الاسم اللي قاله ده صعب قوي، وان الاسهل نقول على النبته او الزرعه دي العوين ليلا. جودي بتستغرب جدا، وبيقول لها باباها ان خالها لما اكل من النبته دي وهم صغيرين ضرب مامتها. وجودي
وبتقول ايه ده، يعني الارنب كده ممكن يتوحش؟ وبتعرف جودي ان العوين ليلا ما طلعوش ديابه، دي زهور بتخلي المفترسين يتوحشوا، وبتجري بسرعه تدور على الثعلب صاحبها وبتعتذر له وبتقول له كل اللي عرفته، بس هو بيرفض يسامحها. بس بيطلع كل ده بيضحك عليها وبيسجل لها وبيسامحها، وبيرجعوا اصحاب تاني ويبتدوا يدوروا على الحرامي اللي هي قبضت عليه في بدايه الفيلم، عشان هو اللي كان بيسرق نبته العوين ليلا واكيد باعها، وبيرفض يقول هو باعها لمين. بس هم بيلجأوا لزعيم العصابه عشان يساعدهم، عشان الحرامي يتكلم ويعرفوا منه باعها لمين. وبيعرفوا منه انه باعها لواحد اسمه داج، عرض عليه فلوس كتير وقال لهم على مكانه، وهو في مكان تحت الارض. وبيشوفوا قطر قديم مسجوع فيه العوين ليلا كتير قوي، وبيصنع منه كبسولات زي الطلق بالظبط. وبيسمعوا حد بيكلم داج وبيقولوا ان المستهدف حيوان شيتا من المفترسين برضه. وبنشوف ازاي قدر يصطاد بقيه المفترسين اللي اتوحشوا، قدر يحول قيمة كوندستون لمتوحش شرس من شباك العربيه وهي بتجري، وكمان السواق مانشس، واستغلوا فرصه ان داك خرج وقفلت الباب عليهم وحاولت تجري بعربيه القطر كلها كدليل، مش بس الشنطه اللي فيها المسدس وكبسولات العوين ليلى. بس للاسف القطر بينفجر، بس بيطلع الثعلب تاك اخد الشنطه من القطر وهم بينطوا، وبكده هم معاهم الدليل وبيهربوا عن طريق متحف التاريخ الطبيعي. وفجاه بتنده عليهم العمده بيل وزر، وبتقول جودي للعمده انها عرفت السبب وان في حد بيحقن المفترسين بمصل وبيخليهم يتوحشوا. بس قبل ما جودي تديها الشنطه بتستغرب هي عرفت مكانها ازاي، وبترفض تديلها الشنطه. وبتبدا العمده واللي معاها يطاردوا جودي وتيك. وقت الهروب بتتصاب جودي في رجلها وبيستخبوا، وبتطلب من تيك يمشي ويوصل الشنطه لبوجو، بس هو بيرفض يسيبها وبيشتتوا انتباه العمده ويهربوا. بس للاسف بيقعوا في حفره كبيره جدا، وبتحقن العمده تيك بالمصل فبيتوحش وبيهجم على جودي. بس بتطلع خدعه جديده ومكر من تيك، وانها مجرد توت ازرق وان المصل حقيقي معاه. وبيطلعوا بيسجلوا لها كل اعترافاتها، وبيوصل بوجو والشرطه وبيقبضوا عليها. وبيرجع العمده من تاني، ونعرف في الاخر ان هم لقوا علاج للمفترسين اللي اتوحشوا تاني، والمدينه بدات ترجع تاني زي الاول واحسن كمان. واتكرمت جودي وتعين تيك كاول ضابط ثعلب شرطه في العالم، وجودي وتيك بقوا فريق هايل ومسكوا اول قضيه مع بعض. وبكده وصلنا لنهايه فيلمنا النهارده. وفي الاخر مدينه زوتوبيا علمتنا ان الشجاعه مش بالحجم ولا بالقوه ولا بنوع الحيوان، الشجاعه انك تقف حتى لو كل اللي حواليك شايفينك اصغر من انك تعمل حاجه، انك تصدق حلمك حتى لو كبير عليك، وانك مهما غلطت تقوم تصلح غلطك وتكمل طريقك. ولحد ما نقابل بعض في تلخيص جديد ان شاء الله، لو الارنبه قدرت تغير مدينه كامله يبقى انت تقدر تغير حياتك. سلام.